اللهم اني بلغت الاخوان. والروح كطيح مع السيخ، والعصابه هاجمين، والرقاطه نايضه، والروينه نايضه. وبغيت كلشي partager الفيديو، وبغيت كلشي partager يا اخوان. ونايضه كارثه، ونايضه. قلت لكم راه هاد القضية ما غتفك حتى غادي تطيح شي روح. قلت لكم بان راه هادشي ما غاديش يتفك حتى غادي تطيح شي روح. والحاضر، ابغيت الحاضر يعلم الغايب، ابغيت الحاضر يعلم الغايب. راها نايضه روينه، راها نايضه ريقاطه، وراها الروح كطيح احبابي. وراه عتقوا يا الاخوان، وبارطاجيو الفيديو، وبارطاجيو الاخوان. راه بغينا صوتنا يوصل، وبغينا صوتنا يوصل للجمعيات، وبغينا صوتنا يوصل للنيابه العامة. والاخوان وراهم هجموا على عزيزه، وراهم هجموا على عزيزه يا الاخوان. راه قلت لكم نايضه ريقاطه، وراها نايضه كارثه، وراها نايضه. الله، هادشي هذا راه حنا كنا عارفينه. انا كنت عارفه بان وتريكت رقيه راه ما غتحمد الله حتى غادي تطيح شي روح، ما غتحمد الله حتى غادي تطيح شي روح. الاخوان راني ما عنديش الجهد باش نبقى عاد نهضر، صافي. هاد الناس هادو لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كل مرة كيديروا عصابة ويهجموا على عائلتهم. ما قدهمش فاتحة اللي داروا لها عاهة مستديمه، ما قدتهمش جداتهم اللي الله يحضر السلامة مسكينه داروا لها، بغاو يغتصبوها بالعصايب. لا حول ولا قوة الا بالله. ما صافي تلفت، انا تلفت، ما بقيت عارفه راسي شنو غادي نقول. وبغيت هذا الفيديو تبارطاجا. وراها نايضه الروينه، وراهم طلعوا العزيزة يا الاخوان، وراهم طلعوا العزيزه. اجوا تدخلوا تعرفوا شنو واقع، واجوا تعرفوا ليا الكارثة شنو واقع. وراه الحاضر يعلم الغايب احبابي. وتحياتي لكم، وسمحوا لي على هاد الدخله. وبغيت نوصل صوتي، بغيت نوصل الحقيقة اللي نايضه في عين السياق، بغيت نوصل الحقيقة اللي نتوما ما عارفينهاش المتتبعين، واللي نتوما ما عارفينهاش. المهم احبابي ما غنطولش عليكم، وغادي نقول لكم تحية لكم بدون استثناء. كنشكركم على اي حاجة كتخليوها ليا، التعاليق ديالكم الزوينة، كنشكركم على لايكاتكم، كنشكركم على اي حاجة كديروها معايا. الله يكبر بكم، الشكر قليل في حقكم احبابي. شكرا لكم جزيل الشكر. حنا ما علينا الا كنوصلوا وكنقولوا لكم شنو واقع واشنو طاري، وانتم اخواني تعاونوا معنا باللايكات، بال partage. راه هاد الناس راهم بقاو يديروا عصابه، راهم بقاو يدخلوا على عباد الله، راهم بقاو يضربوا عباد الله، كيتعداو عليهم باش ما يخرجوش ويفضحوهم ويشوهوهم. فهاد الشيء اللي وقع الاخوان مع عزيزه، اللي هي كلكم كتعرفوا شكون عزيزه، كلكم كتعرفوا شكون عزيزه. واللي ما عرفش عزيزه، راه عزيزه هي الاخت ديال راجل رقيه، يعني اللوسه رقيه، اللوسه المقهوره، اللوسه مسكينه اللي عايشه العذاب الاليم، العذاب الاليم. ديك السيدة ما قاده تهضر، ما قاده تتكلم. الاخوان من بعد الفيديو ديال ناجيه، تصنتوا ليا، تصنتوا شنو وقع من بعد الفيديو اللي دارت ناجيه. مشات تطل على الراجل، يعني اللي هو الاب ديال الروكان، كان هما جيران، راه الباب في الباب. راه هاد الاب ديال الروكان راه ساكن الباب في الباب عند ناجيه، يعني هادو هما الجيران. الجيران ضروري كتكون شي حاجة كيمشي شي كيطلع على شي، حيت ناجيه ما عندها ما بينها وبين هاد الناس حتى شي مشكل، ما عندها حتى شي مشكل. مشات طلت، كلكم سمعتوا عزيزه في الفيديو شنو قالت، كلكم سمعتوا عزيزه في الفيديو شنو قالت. راها واحد اللقطة الا ركزتوا ورجعتوا الفيديو ديال ناجيه، قالت ليها انا صورت، عييت نصور مع القنوات. يعني شكون هاد القنوات اللي كتعني؟ وهما القنوات ديال رقيه. ولكن قالت لها ما عندي زهر، ما عندي زهر. من بعد الاخوان البارح، ولو البارح اللي فوقاش حطات ناجيه الفيديو، المهم نهار اللي حطات ناجيه الفيديو ما بقيتش عاقلة ولا البارح حطاتو، ديك الساعات كاينين الناس اللي الاغلبية شافوا داك الفيديو، شافوا ديك عزيزه. الناس كاين الناس اللي بغاو يتعاطفوا، اللي بغاو يتعاطفوا مع عزيزه. البارح السيدة هاد عزيزه بغات تواصل مع ولد الغربة اللي هو. سعيد ولد الغربة بغات تواصل معاه يعني يعاونها او المهم يعاونها، لانهم ناس ما عندهمش. انا هادشي عارفه وقالوا لي ناس من غير لا ناديه ولا نجيه، يعني راه كاينين الناس اللي قالوا لي راه الحالة ديالهم ساكن. صراحة الله الحالة اللي يشوف حالتهم ما يقولش بان هذيك اللي هي لوسها كتدخل الملايين مخليهم في ديك الحالة. فالبارحه الاخوان طلعوا ليها العصابة الاجرامية البارح. هاد الصباح، سمحوا لي انا راه قلت لكم مرتبك، هاد الصباح كطلع العصابة الاجراميه. شكون هي هاد العصابة؟ اللي هو الركان والمصور ومخنونه، طالعين هاجمين على السيده. علاش تدخل ناجيه؟ وعلاش تصور ناجيه الفيديو تبين الحقيقة ديال دوك الناس؟ وعلاش مهم تقعدوا ليها مسكينه اما خلاوش ليها؟ والسيدة راكم شو مسكينه، الله يشافيها. ماشي نقولوا حنا حمقى كيف ما قالت النويعير، نقولوا مسطيه، هي مسكينه نيه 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 لواحد الدرجة. شنو مشاو داروا؟ قلت لكم طلعوا ليها هاد الصباح وجابوها بالسيف عليها وحطوها في الفيديو ووصاوها وقراوها وهدوها من الفوق تخرج وتقول هادشي، وإلا ما قالش هادشي الخبار في راسكم، يديروا لها شي عاهة مستديمه ولا شي حاجة حتى هي، بحال يديروا لها بحال الشكل ديال الفاتحة. فطلعت مسكينه داك الكلام كله اللي قالته راها تحت التهديد، راه نخنوخ مقابلها من اللور، رقيه مقابلها مع الجن، الركان حطاو. هذا هو المحتوى، يا قلت لكم ترقبوا ليا المحتوى ديال خاميط ستار والقناة الجديدة اللي غتفتح واللي غادي تشوفوا المعيور والسب والقذف. المهم هذا هو المحتوى ديالو. راه الا قالوا لكم غادي يديروا شي محتوى راه ما كاينش محتوى. فدابا شنو دار؟ هو بدا لكم، هما مشاو جابوا اختو، هو مشى جاب اختو وكيهددها، واش انا ما كنديرش؟ واش انا ما كنفعل لكمش؟ واسيدي واشنو كديروا؟ وراه باك كيطلب، وباك راه كيطلب، والناس شافوه برانيين وقالوها. علاش دابا نتوما مشيتو العزيزه؟ علاش عاد دابا مشيتو ليها ولبستوها جلابه؟ مش شحال هادي السيده، مش شحال هادي ما كتعقلوش عليها، ما كتعرفوهاش، حتى مشات ناجيه وطلت على باكم وصورت داك الفيديو والناس تعاطفوا، شافوا داك الفيديو وتعاطفوا معاها، بغاو يتعاونوا معاها، وخرجت هي وطلبات باش تواصل مع ولد الغربه، لان فايت عاونها، راه فايت عاونها وفايت صيفط ليها. والسيدة راه عارفه وعارفه راسها شكون اللي عاونها، وعاقله وما هيش حمقى، ما هيش مسطيه اللي رادنها نتوما مسطيه. في الاخر طالعين هاجمين عليها مسكينه، جايبينها بالسيف عليها، ضاربين عليها فيديو. دوك البواجم ماشي سمعنا دوك المخاور البارح، وحده المخنونه وحده النابته وحده المرك مصور، سكتوها بدوك جوج بيجامات، لانها هي مسكينه نيه، عارفينها بان نيه، عارفينها بان كتخاف، وشي وكل واحد في مقابلها من جيه شي، كل المصور من الله، رقيه قاعدة في جنبها وكيهدوها وكيوصيوها. وسمعوا في الفيديو مسكينه كتهضر وهي خايفة، كتهضر في الفيديو وهي خايفة ما قاداش تهضر، لان مطاكينها، لان مدورنها، لان موصينها مسكينه تهضر على ام خنونه ولو ما كتعقلش عليها ام خنونه، على النابته، على مقمقمه الكماره اللي كتقول لكم اللي ما بغاهم مسكينه هذيك راها موصيه وما تديوش عليها، وراها خايفة لان جابوها بالسيف. وقلت لكم بان هجموا عليها من بعد الفيديو اللي حطات لكم ناجيه. سمعوا الروكان اش كيهدد في ناجيه واش كيهدد في ام يامنه. سمعوا هاد الناس اللي ما كيخافوش لا من الله ولا من المخزن ولا من عباد الله، يعني غير باقين زايدين فيه، غير ما باقين مفرقين. ووليو الفيديو ديال ناجيه وسمعوها هي على فمها شنو كتقول. ما قالت لها ناجيه قولي، ما قالت لها هضري. ناجيه دارت فيديو، كيديروا فيديوهات، مشات لعندهم طلت على السيد لان راه الباب في الباب، هما جاتهم في جنبهم. علاش تبين ناجيه الحقيقة؟ علاش بين لهم الطلامط كل طلميطه في شكل. ايوا ديروا النفس، ديروا النفس، وانت دابا جبتيها. ايوا دير النفس وبنيو لهم دار ديال السيما وفرشوا لهم ولا شريو لهم دار في واد فاس حداكم. اما باش تمشيو تجيبوها وتصوروا بها الفيديوهات وتضربوا في عباد الله وتكذبوا عباد الله، فهذه هي الحقيقه، هي اللي كتقول مخلصه. انتوما الفيديو اللي حطات ناجيه جاكم في جنبكم، لان عرفتوا الناس غادي يعطيوكم ويواطيوكم، لا لكم ولا المخنونه ولا النابته. اي سامحين فيها، ما كتعقلوش عليها، كتعقلوا عليها الا ولا بغيتو تمشيو تصوروا فيديو، الا لا بغيتو تصوروا فيديو. علاش دابا مشيتو هاجمين عليها وجايبينها مسكينه السيدة خايفة مقفقفه، كتهضر مقفقفه، حاطينها وكتهضر وكتقول ناجيه انا ما نجي عندي ما نجي عندك. صافي، ماشي هي هذه الحقيقه، ماشي هي هذه الحقيقة يا الركان. راه الحقيقة هي اللي كنقولوا حنا، الحقيقة وهي اللي كنقولوا حنا، وبغينا المغاربة يخليو التعليقات ويبارطاجيو الفيديو، لانكم نتوما حقارين وكتحقروا على عائلتكم وكتحقروا على الناس اللي دايرين بكم. فاللي كتهدد انت حسن موصلعه وكتقول له اجي، يعني نتوما مولفين كتهدوا عباد الله. هذه هي حريفكم، هددتوا فاتحة القرويه ودرتوا لها عاهة مستديمه، وفيديوهاتكم راهم باقين، واللي شاف فيديوهاتكم منهم عدد الناس اللي شافوا الفيديوهات ديال العصابة، وانا وحده اللي شفتوهم. العصابة اللي درتو والاجرام اللي درتو، كتهدوه الغربة كتقولوا له اجي ونتلاقاوك بالتمر والحليب، يعني كيف ما قلتوا الفاتحة اجي ونتلاقاوك بعيساوه. اذا نتوما خاصنا عباد الله النيابة العامة تحرك دابا. ملي سمعتوا حسن غادي يجي ويصور ويتعاطفوا الناس مع ديك السيدة اللي طلعتوها هددتوها وجبتوها وديروا بها فيديو، راه خباراتكم كلها كتوصل، وحنا ليكم بالمرصاد، ليكم بالمرصاد يا العصابة يا الاجرامية يا اللي كتهجموا على عائلتكم وتعطوهم العصا وتجيبوهم تصوروا بهم الفيديوهات. شوفوا السيدة كي خايفة، شوفوا السيدة مسكينه كي خايفة وكتهضر لانهم دايرين بها وكيهدوها وكيقولوا لها اشنو خصك تقولي. وعطيت التحية للمخنونه، مخنونه كتعقل عليها، مخنونه كتعرفها، النابته كذلك كتعرفها، كيمشيو يطلوا عليهم كيعطيوهم كيعاونوهم. نعلة الله عليكم وحنا لكم بالمرصاد. ياك هددتو حسن من الصنعة، قلتو الا جا حسن اجي مصاب تجي وعندي النهار الكبير هو اللي تجي، وحنا نتمناو حسن والصلعه يجي ونشوفوا شنو غديروا، ونشوفوكم العصابة شنو غديروا. كما الله يغبر لي يماكم الشقف مرة، راكم طلعتوا للناس في راسهم.